صباح الفل عليكم وصباح صنع في مصر. مستمرين في القطاع الزراعي، عارفين ان القطاع الزراعي كده واخد نسبة حلوة 11.3% من الناتج القومي لمصر، دولة زراعية قديمة. عارفين ان احنا في شركات كتيرة جدا نجحت انها تصدر المنتجات الفريش بتاعتنا، البصل والفراولة والبطاطا والموالح، كل الكلام ده انها تصدره. ففي منافسة كتير قوي واحنا كمصريين لما بنلاقي حد ناجح يلا بينا ننافسه ونروح للعميل في اوروبا نقول له لا انا هديها لك ب$2 ارخص و$3 ارخص ونعمل الحكايه دي. هنا بقى ظهرت ايجي جرين. بس انا رايحه في الحته المختلفه. ايوه رايحين تعملوا ايه؟ احنا هنصدر. اوكي، ايه اللي هتعملوه جديد؟ هنصدر فريش. اوكي، غيركم عملوها كتير. هنصدر بطاطس وبطاطا وفراوله وبرتقان وعنب. ما عملتوش حاجه جديده، غيركم عملوها جديد. احنا رايحين افريقيا، احنا رايحين الصين، سيبنا لكم الدنيا الزحمه. راحوا وفتحوا للاسواق المصريه في اماكن مصر ما كانتش بتتعامل فيها. بنتكلم في كينيا، بنتكلم في السنغال، بنتكلم في جنوب افريقيا، بنتكلم في الجابون، بنتكلم في نيجيريا، بنتكلم في الصين. وصلوا المنتجات المصريه لاماكن ما كانتش بتقدر انها توصل ليها قبل كده. الفكرة مش ان انت تبقى موجود في السوق وقلد الاخرين، الفكرة ان انت تعمل قيمة مضافة وتبقى مختلف عن الاخرين. حتى لو دخلت في سوق تقليدي زي تصدير الفاكهة الفريش والخضار الفريش اللي مصر معروفة بيه، لما بيبقى عندك ميزة تنافسية في حتة محدش فيها، ده بيخليك يديك استمرارية في السوق وما تتخبطش بسهولة من منافسة السعر. انت شغال في حتة تانية لوحدك. تحية لإيجي جرين اللي موجودة في السادات، اللي قدروا يوصلوا المنتجات المصرية لأماكن مختلفة وقدروا ان هم فعليا يعملوا بصمة مختلفة. صباح الفل عليكم وصباح صنع في مصر.